غير ما تشوفيش معايا كي حاصلي هنا. بوه سكتي، اليوم فرحه ديري لها هكا، حني قلبك. نقول لك حاجة زيك زي اخت، تسكتوا ولا اليوم شوفي ندير. حبسي بوفاختي، عم عيطت لنا نديروا لك الفرح باش تخلطيها بمغراج. شو ولا هذه العروسة؟ ها فوزيه قولها بلي انا جايين ابري. لا انا كرعيه طابو من المش. ويا درا الريسيفر ديتي numéro؟ واه مسقم تاع وقتها. ما تحشمونيش، جاي حبيبتي بغانيه في الهند في باكستان ضاربه المديحات partout. هذه عرس بلادن وغردت سموها الشيكا شوكا الروخه. بالحق العالمية. هيا شيخه شوكا تفضلي اختي تفضلي. بلاتي واحد بلاتي روحي نقول لك طلعيني روحي طلعيني نطلع فوق الشيخ. هيا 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 طلعي. غير على فقادي. واه شيخه شوكا يا السينما. غلاضيتي اختي غلاضيتي. هيا نهولوا هيا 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 ردوا عليا حباباتي. مرحبا بكم كاع en général، مبروك على العروسة. إيه لا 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 تعرفي الدخان اللي راه يجي فيه بنت l'essence، سمحوا لي. قلت لك اختك من مالبورو كبير الريم راه مليح. نعطيك الشمه ديري. لا صحيح حبيبتي، قولي لي حبيبتي شكون العروسة انت ولا هي؟ هاي باينة هي. الله يبارك الله يبارك. شوفي اختي انا شيخه شوكا مولات الريبان معروفة، انا في الطهارة تاع بن لادن وغنيت. شوفي نقول لك انا عندي دستور، قولي لها خير اختي. شوفي هذه ما تخرجش كلمة، ما تخرجهاش، لو كان نيت نوط تهز ولا دير هكا تحط 50000. ايوا في السني. في الرقيس كاين قانون. 50000 ديك هي شوكا. هذيك هي هذيك هي. وزيد نقول لك حاجة اختي، حنا رانا جايبين معنا الفيدال، قولي لها خيرون. حامي يدخل ولد اختي يدخل. خالتي يا خالتي. واو ولد اختي. الدولة ما كاش ياو. ما كان والو تعسهم. اللي ما يخلصش نقولت له، فهمتي؟ نقولت لك ياو. سيري ما جابت لي واحد مافيا. بالك ما تخلصيش. هذوك تجي الدولة نز. هيا حبيبتي نقلبوا هيا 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 بردينا قلبنا روحي. دي ماري هيا دي ماري هيا ودي دي ماري هيا. يا اختي يا اختي حبسي حبسي اختي حبسي. هيا خير هضري معاها. خلينا ندبر راسي شوكا. عجبتك تقعدي تدور علينا كي زرنا هنا؟ حنا قلت لك 50000. 50000 كانت بكري، 50000 كي تهزي غير كتافك، انت هزيتي كلش اختي 80000. عرس اختي ونزيد نخلص بوه. بلع كلامي داك الفم. حميد قم بالواجب. خالتي نقتلها اليوم يو. وراي الخاتم يو. وراي اليوم. بالك هي. ارواح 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 هذا اختي وخاين جيبها. خلي عندي خالتي. هيا الصحة. الله يبارك الله يبارك مربي. شوفي اختي انا ما غاديش نخليها في قلبي، تعرفي هاك راه تاكل فيا. بغيت نقول لك هذه هي عروستك. سواد السعد. سيدي ما تشقلب كي داير. قولي لي هذه من جبتيها؟ هذه ما خيرتيها؟ هذه انا ما خيرتش، هو اللي حصل فيها ما علمش واش عجبو. فوزيه سقسيها شحال دفعت فيها. هضري معاها هضري معاها شيخه. شوف حمبو قولي لي حمبو قولي لي قلبي راه مدود، شحال دفعتي فيها هذه؟ نقول لك هذا المزعوقه 50 مليون وشوره. يا سيما 50 مليون شوكه؟ شحال جيبي فيها 50 مليون؟ 50 مليون جيب لك ربع نساء من حمام فاتي. قلت لك واعرة شوكه. يا اختي انا ما عرفتش هذه الدنيا كي دايرة، ما عندنا زهر. تعرفي هذه طايره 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 ومتزوجه، وخير اختي هنايا 70 عام 70 عام الحوش وما شافته وقاعدة بلا زواج. سقسيها شوكه تعرفني غاية ملي كنت صغيرة، والله واحد حزن عليا الله واحد ما شافش وجهي à part بويا وشوكا فوزيه وجهي شايفتني. لا عندها الصح، هي قلبها ميت من جهة الرجال. حبيبتي خليني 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 نقول عليها غنية. وعلاه الطايرات يتزوجوا والعقل ريحي مشي هذا هو الرقيص، انا نوريك الرقص. ريحي شو شوكا هذه تاع الاندلس هذه اختي. خالتي خليني نوري لها كيفاش يشطحوا ياو. وري لها. شوفي معايا ياو. دي ماري هاي يو دي ماري هاي. شوفي العقلية ياو. ورا 100000 ياو. حميد اختي والله لا قلبي راه مدود. عندك الصحة يا اختي شوكا. شوفي حنبوك راه في قلبي واحد زريعه. قلي لي قلي لي. طلعي بها خيرور. يا ناس سموني خيرور قاعد غير ندور. هاي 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 هاي. راجل. يا راجل، راجل ما يشوفش وجوهنا. لا. بلادي. تحسبوا برواحكم راكم تغنيوا، راكم ديروا في الحس. اخويا راه مهم نسى هنا، اش دخلك؟ شوف خويا، انا ما تخلعني ما ولا بجيب كاسكيتك خويا. انا نقول لك انا بلادين وما خفتش منه، جاي طويسه باين ملي تضرب جي في الخيران. مريضه شوكه. اي الشيخه، عرفتي واش تهضري؟ هذا هو السبع تاعي العريس، وزيد ولدي capitaine. يا سينما. استعد. يا خويا شوف. خالتي دولة جات يو. روح منا، راك recherché، روح شوكه هضري معاه. شوف خويا، انا من بكري نبغي العسكر. راح نقول لك خويا، انا مش باغي نخسر ال groupe ولا بصح هذيك ديرها في كتافك حق الدين محمد. ها لا كانت تهضر فيك وتهضر في امك، قولي لها خير عليك. انا نقول لك ها شوكه عمرها لا كانت درويشه. ها تحسبني بربي العمه الا قالت لكم ما كرينيش واحد افسات امه هدي هذا العجزة بوفا. صح امك. ايه. والله يا اليوم نشويك. عطي لوالديها. اوه سيدي. هاي بالله بالله. اخويا جبت لك استعد. يا خويا جبت لك ربي صح اخويا. صحيح احنا وليات ما يتحقرنا. مالك لاقو؟ واش خالتي. صاي اسكت راك recherché. خليني نقتلو يا خالتي. شو انا حياتي كاملة انا في العسكر، واحد ما يقدر يشطحني. هتشطحوني هتديو السبته خير. شوف اخويا انا شيكا شوكا مغنيه في طهارة تاع بن لادن، انا دوك نرد حكي المطريات. مريضه شوكه. روح تروح نشوف وي. دوك نغني لك واحدة على حسابك. اي خويا يصوت فيه بصباط الارمي صوتها. لا يصوتها. لا يصوتها. لا يصوتها. لا يدق دق. لا يدق دقها. حبيبها كابيتان طروازي طوال. لا يصوتها. لا يصوتها. لا يدق دق. لا يدق انا صاي دقها. صاي خويا قلت لك نرد حك كلمة رايات والله لا 50,000 السنة. وانتم الارمي عندكم الدراهم. ما كانش وغني. والله ما غنيتها ما على باليش بيه 50,000 والو. يا سينما. خويا جاب كابوسه والحزام طابعه يا ليلة وصوتها. لا لا وصوتها. لا ودق دق. لا لا ودق دقها. اتركسي. انا ما دخل علينا حتى لا كابوسك، قسما بالله ما نتحرك ما نرقص يا les valises. خالتي خليني نصدم له يو. اسكت راك recherché. جاب لي كابوس، ضربي اختي ضربي. وشكون هلك البلاد من غير l'armée؟ لا لا صوتها. لا.